النسوتين. مسرطنة. شوفوا جمال بلادي، شوف. راحة نفسية هنايا على بالكم. راكم تسمعوا واش راني نسمع؟ شوف bonjour حباباتي. Bon الناس اللي تسقسي فيا على la robe هادي وتاع البارح، دوك تحبوا ندير فيكم سكارة ما نطاقيها لكمش. اللي قلت لكم كل ما نطاقي لكم page ودخلوا ابونيوها، ولبستهم نهار اللي بعثتهم لي، لبستهم وطاقيتها لكم وشفتوهم فيا portée. وعلاه ديروا لي هكا؟ دوك تحبوا ندير فيكم سكارة؟ قولوا لي، ما نقدرش، نحبكم. دوك نحوس على ال page تاعها نعاود نطاقيها لكم. والناس اللي يسقسي فيا البلاصة هذه، وين هذه؟ بلاصة بسيطة ماشي غالية، normal، ها تاع الطوابل تاع بلاستيك، جاية في شينوا قدام واحد l'hôtel صغير، تجي مكتوب هنا hôtel direct، ها تقابلوا البحر، بلاصة عادية. انا هاتي page نعرفها كي تجيبي، نعرف كاع الدخلات والخرجات ديالها. Déjà صاحبتي كي جبتها لهنا تخلعت، قالت لي وين دبرتي لي البلاصة هذه وين؟ نعرفها ما فنروح لهيها وين هذاك ال couple قاعد ما فين تما كنا نريح مع خويا ماما ولادي، نريحو ما فين تم، نجيبو معانا شوايه نريحو نجوزو كاع la journée تم، بزاف حاله. شوف تقولوا بلادنا ماشي شابه، واش خصها بلادي؟ واش خصها؟ لو كان برك الدولة تتهلا دير لنا عفايس familiales bien ماشي غاليين، الواحد من بلادو ما يخرجش، ما يروحش البلدان تاع الناس. حبيباتي la page اللي شريت عليها la robe هادي وتاع البارح من عند بيرلانزا هكا، دوك نطاقيكم هنا la page ديالها ياك حبيباتي. حبكم. المرة الجاية من جميع حاجة نطاقيها ابونيوها، حطوا راسكم معايا في les stories.